هلا مرحبا على ابوي، الله يحفظك طال عمرك. اسمك حجينا؟ كاظم عبيد. من يا محافظة؟ من واسط. الله يحفظك. ناحية الموفقية، قضاء الحي. اهلا وسهلا بك. على راسك. وبكم. ايش قد عمرك حجينا؟ عمري 2.5 سنة. عمري 2.5 سنة من بدا الحشيد انا كنت هذا عمري، لان عمري ذاك ما باع عمري، هذا عمري من الجهاد بدا وامر السيد تحت خدمة امره السيد، هذا عمري انا اعتبره. شيبة مبارك اعتبر عمري من امر السيد الله يحفظه بالجهاد، اعتبر عمره هذا، لان كان عمر ما الي، عمر مباح، عمر مظلوم، عمري تحت ظلم صدام وقوم صدام، مو عمر. فاعتبر عمري من السنتين وما صعد، ايش قد الله يكتب لي بالحياة بعد ما هذا. نعم. اي من امر السيد، من الفتوى السيد، اعتبار انا هذا عمري، وانا كاظم عبيد الطعمه مواليد 42، بس اعتبار هذا عمري الصحيح. ايش قد صار لك بالحشد؟ من بدا 2.5 سنة.